السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح ندير فيديو تكمله للجوله تاع المحلات، مشتريات تاع الوالدة تاعي من المحلات. مشتريات كما قلت لكم تاع الوالدة تاعي من المحلات، كل حاجة من بازار، كل وحده وين شرات هذا ال papier اللي لصقوا sticker ولا واش اسمه، اللي لصقوا به، اللي غلفوا به الطواب، ال potager، الخزاين، كيما تحبي، يعني تغلفي كيما تحبي، شنابر كيما تحبي. شراتو 30,000. هذا فيه 5 مترات، وكاين les couleurs، وكاين النوعية، كل واحدة على حساب السعر تاعها. شرات الطباسه هذو تاع 10,000 الواحد، هذوما راهم partout، راهم كاينين، qualité تاعهم شابه، وكاين يعني les couleurs، كاين في الابيض وفي الكحل، كاين مربعات، مستطيل، كيما تحبي. وشرات هذو 6 ب60,000، راهي تكمل في ال service بالعقل. هذو كيما قلت لكم 10,000 الواحد، وتدي كيما تحبي، تدي بالزوج، بالواحد، بثلاثة، كيما تحبي. خذت هذه تاع المغارف، شراتها ب4,000 تاع البلاستيك. وهذا تاع الفاكهة 45,000، هاي الكرتونه تاعو هاوليك 45,000 وحده، ما فيش طباسه تاعو. هاوليك شو كيف داير ثانيك الشباب. خذت هذه ال prise، شريتها 145، هاي لك ال prix تاعها 145. هذه وقيل تاع 6 ولا 5 فناجل ما على باليش. هذه la qualité موالفه تشريها مليحة، خرجت عليها، عندها وحده اخرى. وهذيك الكرتونه تاعها اذا حبيتو تشرو كيما هي، هاي ليك. شريت ثانيك هذا القدرة والكسكس، هذه النوعية ثانيك نوعية مليحة. هذه تاع 8 لتر، هذه 130، هذه 130، هذه النوعية تاعها مليحة. وكاين اللي يجي فيهم الغطاء تاعهم. هذه القدرة والكسكس نوعية تاعهم بزاف شابه. وهذه ما نعرف اللي نقول لكم، لا مقلة ولا قدره ولا كسرونه، مانيش عارفه. l'essentiel هذه تقلي فيها، ديري فيها les plats، ديريها في ال four، ديري فيها الطواجن كيما تحبي. هذه شريتها 100,000، qualité تاعها شابه ثقيلة، من النوع اللي ما يلصقش وشابه بزاف. هذه تحبي ديريها كسرونه، شري لها غير الغطاء، كيما قلت لكم ديري بها بزاف حوايج. تقدري ديريها ثاني كشغل بلاصة ال moule تاع الزجاج، ديري بها بزاف حوايج، تنفع بزاف حوايج. كانوا هذو هما المشتريات تاع الوالدة تاعي، هذو هما المشتريات تاع الوالدة تاعي من البازارات تاع المديه. انا الوالدة تاعي ما تكزاجيريش بزاف في رمضان، تشري غير الحاجة اللي تكون خاصتها. في الاخر اذا عجبكم الفيديو ما عليكم غير ديروا j'aime، ولا كاش زوار جدد وعجبكم الفيديو وعجبتكم la chaîne، ما عليكم غير تشتركوا باه يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.